يظهر لي تو بقيت المنتخب بالتركيز، دخلتوا في المرحلة الاخيرة نتاع كاس العالم. صحيح، التحضيرات بدات نتاعنا وعندنا برشا خدمة من هنا ل coupe du monde، en plus عندنا ماتش ان شاء الله نوري فيه ايجابية باش يخلينا نخدموا في معنويات كبيره، وان شاء الله ربي معنا هكا. اليوم كيفاش نجموا نحكيو على الفترة المقبلة نتاع المنتخب، مقابلات وديه امتياز، يعني كيفاش تراو المنتخب اليوم؟ انا نقول ان شاء الله اهم حاجة نكونوا concentrés، اهم حاجة اللي زاد في الجو، ال groupe الجو تاعنا باهي برشا، قاعدين نخدموا في جو باهي، وهذاك le plus important.